السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو ديال l'échantillonnage et estimation ديال السيمستر 3. سي لا بارتي نيميرو 16 الحصة رقم 16 اللي هي غتكون الابيزود رقم 6 بالنسبة للشابتر ديال لا ديستريبيسيون d'échantillonnage. ديجا درنا 4 ديال لي زيبيزود في لا ديستريبيسيون d'échantillonnage de la moyenne. و ليبيزود الماضي البارتي الماضيه اللي فاتت درت لكم على لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو لا بروبورسيون ولا ديال لا فريكونس. المهم شرحت لكم لي بارامتر كيفاش كنحسبوا ليسبيرونس ماتيماتيك ديال هاد لا ديستريبيسيون دو فريكونس ديشونتيوناج، كيفاش كنحسبوا ليها الفاريونس ولي كارتيب اي انسي لا لوا دو بروبابيليتي اسوسي ا سيت ديستريبيسيون وكيفاش كنحدوا هاد لا لوا دو بروبابيليتي. دونك الفيديو ديال اليوم ان شاء الله البارتي ديال اليوم نحاولوا نخدموا واحد ليكزيرسيس ديال لابليكاسيون. يعني لو كا ملي كيعطونا ديستريبيسيون ديشونتيوناج ديال لا فريكونس كيفاش ممكن نحسبوا لها لي بارامتر ديالها وكيفاش نكالكيليو لا بروبابيليتي اسوسي ا سيت ديستريبيسيون. دونك هنا عندنا واحد ليكزيرسيس ها هو. المهم هذا غير اكزيرسيس، ابري ان شاء الله نكملوا الكور نحاول نخدم لكم دي تي و دي زيكزامان. دونك selon une étude sur le comportement du consommateur, درت واحد l'enquête على les comportements du consommateur, 25 d'entre eux sont influencés par la marque. يعني 25% من les consommateurs مثلا ديال واحد les consommateurs ديال واحد البوبولاسيون. هنا نهضروا على لا بوبولاسيون étudier la population. 25% ديال la population ديال هاد لي كونسوماتور sont influencés par la marque، يعني كيأثر عليهم لا مارك lors de l'achat de biens. يعني ملي كيبغيو يشريو واحد لي بيان لا بوبولاسيون، يعني 25% من هاد لا بوبولاسيون sont influencés par la marque. دونك هادي راه سي ان كاركتير كاليتاتيف. كما قلت لكم لا ديستريبيسيون d'échantillonnage de la fréquence راه كتخدم في لوكال اللي كيكون عندنا ان فاريابل كاليتاتيف ولا ان كاركتير كاليتاتيف. دونك هنايا ici عندنا population اللي هي لي كونسوماتور. هنا ما عطاوناش لا طاي ديال البوبولاسيون شحال، داكوغ، ما عطاوناش لا طاي ديالها، يعني عندنا ان ما عارفينهاش. دونك بالنسبه لهاد لا بوبولاسيون هادي عطاونا لا بروبورسيون بي اللي هي 25%. 25% هي 0.25، داكوغ، عطاونا هاد ديالها هادشي اللي كاين. دونك الكاركتير ايتودي هو لانفلونس، يعني هنا الكاركتير ايتودي دونك كاركتير هو لانفلونس par la marque. دونك سي ان كاركتير اللي هو كاليتاتيف ماشي كونتيتاتيف، يعني ميمكنش نخدمو داكشي ديال لا موين، دونك نخدمو غير لا بروبورسيون ولا لا فريكونس. دونك aussi هنا on prélève واحد l'échantillon ديال 100 consommateurs. ها هو خدينا لي échantillons، دونك échantillon اللي هو n كيساوي 100، échantillon n كيساوي 100. دونك هادشي اللي دابا اللي عندنا، هادو هما لي زانفورماسيون اللي عندنا، داكوغ. Donc, السؤال الأول déterminer l'espérance et la variance de cette distribution. L'espérance et la variance. Donc, قلنا بأن l'espérance ديال la distribution d'échantillonnage de la fréquence ديال F هي هاد F شنو كتساوي؟ هي نفسها لا بروبورسيون، يعني هي نفسها 25%، يعني كتساوي 0.25. بالنسبة لا فاريونس ديال هاد لا ديستريبيسيون، لا فاريونس قلنا بأن لا فاريونس ديالو هو بي واحد ناقص بي على ان. نحسبو شحال كيساوي، يعني 0.25 فوق واحد ناقص 0.25 على 100. نحسبو لا فاريونس كيساوي، دوك غيساوي لنا 0.18 75 على 100. المهم نخليها بحال هكا. لي كارتيب
ليكارت تيب اللي غنحتاجو هو الغاسين ديال بي واحد ناقص بي على ان، ولا ديريكتومون نشد هادي نحسبها بحال اللي بغيتو. بغيتي تشدو عادي ديرو على الغاسين ولا عادي ليكارت تيب. هادشي راه ديجا درنا، يعني 0.25 واحد ناقص 0.25 على 100 سولت كيساوي لك. دونك غيخرج لنا 0.0433. كما قلت لكم تقدروا تشدوا غير هاد لا فاريونس وديروا له الخاصين ولا سميتو. المهم هادو هما لي بارامتر. كيقول لكم ديتيرميني لي بارامتر ديال لا ديستريبيسيون دو لا فريكونس، تحسبوا غير ليسبيرونس ماتيماتيك لا فاريونس ولي كارتيب ديالو. دونك شوفوا السؤال رقم جوج. السؤال رقم جوج déterminer la loi de probabilité à cette distribution, associée à distribution. Donc, قلنا la loi ديال F. Donc, F suit une loi normale. أول حاجة كتلاحظوا بأن N عندنا أكبر من أو تساوي 30. هيا لأن N لا طاي ديال ليشونتيون 100، N كتساوي 100. دونك أكبر من أو يساوي 30. دونك قلنا إلا كان أكبر من أو تساوي 30 دونك هكا، يعني هذا سوي une loi normale. لي بارامتر ديالو هو لا بروبورسيون و ليكارت تيب. هو هاد ليكارت تيب ديالو اللي حسبنا، يعني الغاسين ديال بي واحد ناقص بي على ان. يعني اف سوي une loi normale. دونك هادي هي 0.25 وهذا راه حسبناه هي 0.433. دونك حنا حسبنا loi de probabilité. السؤال رقم 3 قال لك quelle est la probabilité pour qu'au moins 35 consommateurs se déclarent influencés par la marque. au moins يعني نحسبوا la probabilité ديال F strictement supérieur مع ب. دونك strictement supérieur. دونك هذه 35، يعني حنا عندنا 100 كونسوماتور، يعني ان 35 كتمثل 35%. عندنا 100 عندنا ايشونتيون فيه 100 داكوغ، يعني هاد 35 شحال كتمثل 35%. يعني هنايا غنديرو 0.35. رحتوا علاش يقول لي شي واحد كيفاش درتي حولتي 35 0.35؟ لاننا حنا عندنا 100 كونسوماتور داكوغ. هاد 35 راه كتمثل 35 كونسوماتور كتمثل 35% من لي كونسوماتور. دونك 35% فاصله 35. دونك غنحسبوها هادي. دونك هي لا بروبابيليتي ديال اف ايكال 0.35. دونك هادي هي واحد ناقص لا بروبابيليتي دو اف انفيريور ايكال 0.05. دونك هنايا عندنا هاد اف نسوي با ان لوا نورمال دو سونتر ريدويت، يعني خصنا نديرو شونجمون دو فاريابل. يعني غادي نديرو واحد ناقص لا بروبابيليتي. دونك لا شونجمون دو فاريابل كتعرفو ديجا خدمناه. دونك يعني غنديرو اف ناقص لا بروبورسيون على داك ليكارت تيب اللي هي الغاسين ديال بي واحد ناقص بي على ان. غتكون انفيريور ايكال. دابا نعوضو بدوك القيم اللي عندنا، يعني 0.35 حيت عندنا اف 0.35 ناقص 0.25. هادي راه هي حسبناها 0.433. ونديرو غير شونجمون دو فاريابل وتحسبوها شحال كتساوي. دونك يعني واحد ناقص بي. دونك هادي غنسميوها تي، نعطيها واحد سميتو تي. دونك نحسبوها هادي شحال كتساوي. المهم بالنسبه لهادي راه 0.0433. هادشي اللي خرج ليا هنا، نسيت واحد الزيرو. 0.0433 هو اللي كارتيب 0.0433. الا جينا حسبنا هادي تخرج لنا 2.31 تقريبا. دونك نمشيو للطابل ديال لوا نورمال سونتر ريدويت ونجبدو لا فالور شحال كتساوي ديال لا بروبابيليتي الا كانت تي انفيريور ايكال 0.31. دونك يعني غنلقاو واحد. هادي غنلقاو القيمه ديالها هي 0.9896. يعني شحال تخرج لنا لا بروبابيليتي؟ تخرج لنا 0.0104.
4. هي 0.04. Donc هذه la probabilité pour que au moins 35 consommateurs se déclarent influencés par la marque. يعني 35% ديال les consommateurs influencés par la marque. Donc j'espère انكم استفدتوا من هذه l'explication, هذا l'exercice هذا. C'est un exercice très simple. Donc au revoir حتى الفيديو مقبل بإذن الله تعالى. السلام عليكم.